السلام عليكم البنات، نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. البنات غنشارك معكم هاد السبوله غنلوحها لكم في فيديو اللي غنلوحها لكم ان شاء الله في هاد الجلابه، حيت كلشي بغى هاد الخياطة ديال الصيف خفيفة كما شفتوا معايا، صراحة ساهله. هذا خديت لها الصم بارد شوية. هنا البنات باخده الصم شعره ديال يعني ديال كيخدموا، بغيت تخدموا به يعني تبرموا مع الحيط تخدموا به ولا تزوقوا به ولا تخدموا به بوحدو. المهم هذا راه شعره درتو، نشوف نحسب لكم شحال من شعره درتو بالضبط. هذا البنات درتو على 7 الشعرات، هانتوما حتى رقيق وكان الشعرات ديالو رق من ديال الحرير. هانتوما تبعوا معايا. هنا البنات غنجي لهاد الغرزه يعني ديال الراس، الغرزه ديال راس الحبة. نتوما البنات هادي ولا هادي اللي بغيتو، المهم ولكن غنحسب لكم يعني بشحال من غرزه كنزوق. انت هادو هادي وكنخشي الابره من لتحت. نتوما البنات يعني وريتكم الغرزه اللي هزيت. هانتوما هكا البنات. هنا البنات غادي نحسب لكم يعني بهاد الغرزه اللي درت فيها الصم، 1 2 3 4 5 6 7، يعني غندير 7 العوينات صافي. درتو البنات ما برمتوش، هذا درتو على يعني عادي بلا برامه كما شفتوا معايا. هانتوما وغنرجع نخرجو من نفس البلاصة ونعاود حيت جاني الخيط رقيق، ورجع نعاود فيها. ونرجع يعني بحال غير رجعت غلفتها صافي باش تجيني الطرزه واضحة شوية، حيت كنبطل الخط وكنهز خط. هانتوما ونرجع نخرجو من نفس البلاصة، نحسب عاوتاني، غنحسب باللي بغا نخرجها. هانتوما البنات هاد الخيط اللي درت فيه الصم 1، وهذه اللي حداه 2، يعني غنحسب 1 2 3 4 5 6، يعني 7 جاتني هنا. غنخرج منها الابره. ونضرب في نفس البلاصة. البنات ما كنطرش بالمرمى، سمحوا لي الا ما جاكمش واضح حيت كتخسر ليا. جربتها واحد المرة خسرات لي الثوب ديال الناس، ما كنبغيش نخسرو. وكنرجع حتى هي كنغلفها كيما ختها باش يجيني طرز واضح. صراحة هاد الحرير ساهل. وهنا البنات كنخلي كنخلي هذا يعني خط ها هو دايز من وسط منها خط ديال الغريزات، يعني كنقز هاد الخط وكنهز هذا، يعني غادا في الحساب نيشان. هنا غنحسب لكم البنات 1 2 3 4 5 6، ها السابع البنات. شوفوا نخرج منه الابره، يعني كنهز خط ونبطل خط. انا نحسب من هنايا 1 2 3 4 5 6، نضرب في السابعة. هنا البنات كما قلت لكم السابعة، وكنجر الخيط نرجع نخرج الابره من نفس البلاصة حتى هي، وكنعاودها باش يجيني سبوله غليظة. نعاود نخرجو من هنايا. وهنا البنات كنحسب عاوتاني بهادي 1 2 3 4 5 6 7. 7 فين جاتني البنات؟ هنايا. واحد 2 3 4 5 6 7. 7 بهادي اللي فيها الصم. نتوما كيبقى الاختيار ديالكم. وكنعاود الابره من نفس البلاصة وكنضربها هنا نيشان. كما شفتوا معايا، كما شفتوا معايا البنات هنايا، يعني كنبطل واحد وكنهز واحد. ها نتوما واحد بقى خاوي الوسط باش كتجي السبوله شكل برشمان. بغيتو يعني تعمروا هادو غتجيكم سبوله عادية، الاختيار كيبقى ديالكم. غنجي عاوتاني نبطل هاد الخط هذا وغنهز هذا، والحساب البنات يبقى كما هو. نخلي هذا هنايا ونضرب في هذا، يعني غتجي بلاصة خاوية وبلاصه عامرة. نرجع نخرجو من نفس البلاصة باش تجيني يعني السبوله باينة كما قلت لكم، حيت يعني الصم درتو على 7 شعرات وجاني رقيق. هانتوما كذلك هاد البلاصة نبطل هاد الخط ونهز هذا وكنضرب في النفس. سمحوا لي لما كانش التليفون كيوضح لكم. ونرجع عاوتاني نخرجها من نفس البلاصة. والبنات هذا هو الشكيل. كنت غادا كنوصل هنايا دايرة الحساب 1 2 3 4 5 6. هنا كذلك ثاني نكمل 6، يعني 6 هاد الزواق نكمل 6 ونحبس. ونتمنى يكون هذا الشرح واضح البنات. والسلام عليكم ورحمة الله.